السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، بالنسبة للناس اللي كيعانيو من هاد المشاكل ديال هاد السقاقي كما كتشاهدوا معايا، بالنسبة لهادو فكيكونوا سقاقي ديال لافابويات. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي تتابعوا معايا طريقه تغيير mécanisme ديال هاد السقاية كما كتشاهدوا معايا، اللي هي حامي وبارد. فهاد النوع هادو كيجيو في لافابويات. كما غتشاهدوا معايا، المشاكل اللي كيوقعوا انه الماء كيبدا يسيل من هاد الاماكن هذا اللي دايرة. فالمشكل اللي كاين ان ال mécanisme اللي كاين في داخل هاد السقاية هو اللي خسر. وبالمناسبة فراهم كيتباعوا، هذا جديد، يعني شريته جديد باش غادي نبدلو ان شاء الله. فان شاء الله غتتابعوا معايا المراحل كيفاش غادي تحل هاد السقاية من البداية ان شاء الله. فاول حاجة كنحيد هاد ال pièce هادي اللي كتعبر لينا على الماء الحامي والماء البارد. فكنلقاو واحد ال vis داخل هاد الثقب هذا. فغناخد واحد طورنوفيس وغادي نحل هذاك ال vis، ومن بعد غادي نقلع هادي كما كتشاهدوا معايا. يعني ال vis هو هذا، يعني وكل حاجة غادي ترجع في المكان ديالها. فهذا عبارة عن filetage كما كتشاهدوا معايا بحال ما هذا. فكناخد يعني pince à gaz، يعني بحال ما هكا. فكنحل هاد ال filetage هذا اللي عندي هنايا كما كتشاهدوا معايا بحال ما هكا. من بعد ما كنقلع هاد ال filetage هذا، فكنلقى هاد ال mécanisme اللي هو هذا كما كتشاهدوا معايا، يعني راه بحالو حتى هذا كما كتشاهدوا معايا. يعني كاين الحامي والبارد، ثلاثة ديال الاتجاهات، وهنا ثلاثة ديال الاتجاهات كما كتشاهدوا معايا. فثلاثة ديال الاتجاهات اللي كاينين في هاد السقاية هما اللي كاينين في هاد ال mécanisme هذا كما كتشاهدوا معايا. فكنحاول انني نثبت هاد ال mécanisme في المكان ديالو كما كتشاهدوا معايا. دابا راه في المكان ديالو. ف يعني المراحل ساهلين. كناخذ هاد ال pièce هادي، فكنحاول انني ندخل ال filetage ديالها بحال ما هكا، ومن بعد كناخذ يعني une pince à gaz وكنزير هاد ال mécanisme يعني مليح بحال ما هاد الطريقة هادي كما كتشاهدوا معايا. ومن بعد كيبقى ليا هاد ال filetage اللي كيبقى هنا، ف كتجي هاد ال pièce هادي كما كتشاهدوا معايا وكندورها مليح، كنزيرها مليح. فكنحاول انني ندخل هاد ال vis يعني في المكان ديالو كما كتشاهدوا معايا، يعني بهاد الطريقة، وكنثبتو في المكان ديالو. ومن بعد كناخذ هاد ال pièce هادي وكندخلها في هاد ال mécanisme بحال ما هكا، وكناخذ يعني طورنوفيس وكنزير مليح باش السقاية تدخل في المكان ديالها كما كتشاهدوا معايا. السقاية هي هادي. ومن بعد كناخذ هاد ال pièce هادي اللي قلعت في الاول، يعني وكنديرها في المكان ديالها بحال ما هذا الشكل. والسقايه ديالنا هي خدامه. وكنتمنى من la vidéo يكون نال الاعجاب ديالكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله.